يا اهلا بيكم في فيديو جديد. في الفيديو ده هنتعلم مع بعض عن البروبورشنال اديتنج، واللي هي العلامه اللي عندي فوق هنا كده دي. تمام. دي اسمها البروبورشنال اديتنج، والشورت كات بتاعتها هو حرف الاو. لو دوست حرف الاو هتشتغل، ولو دوست حرف الاو هتقفل. خلينا نمسح الكيوب ده ونعمل بلين عشان نشرح عليها. نكبرها كده شويه كده، نخش في الايديت مود، نمسك الفيس ده رايت كليك سب ديفايد ونخلي دي مثلا 10 او اكتر كمان 20. خلاص، ونقفل بقى المنيو دي. انا دلوقتي بقى عندي الشكل كده زي ما انتم شايفينه. تمام. طيب انا عايز دلوقتي ارفع الفيرتكس اللي في النص بالظبط. خلاص، او احنا 20. خلينا نعمل كده رايت كليك سب ديفايد ونخلي دي 21. خلاص، عشان انا عايز يبقى في ايدج في النص كده. تاب سوري واحد، ونخش في الفيرتيسز. عايز امسك الفيرتكس اللي في النص دي وارفعها لفوق. جي على محور زد، هتلاقيها تترفع لفوق واللي حواليها كلهم واقفين مكانهم زي ما هم عساكر. طيب انا مش عايز كده، انا عايز لما ارفع ده اللي حواليها كمان يتاثر، وهو ده فايده البروبورشنال اديتنج. ببساطه انت لما ترفع الفيرتكس دي هتاثر على اللي جنبها وتاثر على اللي جنبها وتاثر على اللي جنبها بنسبه وتناسب، بحيث ان ده هيبقى عليها اكبر تاثير، اللي هي دي الفيرتكس اللي انت ماسكها. اللي بعديها يبقى التاثير اقل شويه، دي اقل اكتر، دي اقل اكتر، دي اقل اكتر، وهكذا لغايه ما يختفي خالص التاثير. وخلينا نشوف، ندوس حرف الاو ونعمل البروبورشنال اديتنج ونعمل جي على محور زد. شايفين واخدين بالكم في لما دوست جي في دايره ظهرت كده؟ اخفي البروبورشنال اديتنج، جي مفيش دايره بتظهر. لو عملت دلوقتي او ودوست جي هتلاقي في دايره ظهرت كده، الدايره دي. خلاص، الدايره دي هي المجال بتاع البروبورشنال اديتنج. تقدر تزوده او تصغره بالميدل ماوس البكره، بانك تحركها لفوق او تحركها لتحت. فلو دوست جي على محور زد عايز اكبر الدايره دي هعمل الويل لتحت، عايز اصغر الدايره دي هعمل الويل لفوق. تمام. فانا هكبرها شويه كده واحنا عاملين على محور زد ونرفع لفوق. شايفين بقى اللي بيحصل دلوقتي؟ التاثير اللي بيحصل شكله عامل ازاي؟ تحس ان هو عمل لك جبل كده، حاجه او تل كده عمله لك، يعني تبه، عمل لك تبه. تمام. تقدر تزود التاثير بتاعك، جي تاني على محور زد وترفع كده. خلاص، عايز تزود التاثير ياخد فيرتيسيز اكتر، كبر الويل بالشكل ده. خلاص، فتقدر تتحكم فيها بالشكل اللي انت عايزه، بحيث ان انت تتحكم في الشكل اللي انت عايز توصله. انا مثلا رضيت بالشكل ده، خلاص رايت كليك شيد سموث، الشكل بقى سموث وشكله حلو جدا وجميل وبقى عامل زي الطاقيه اهو. خلاص، فدي حاجه من الحاجات اللي تقدر تعملها. طيب خلينا نشوف بقى المنيو اللي جنبه. المنيو اللي جنب دي بتعمل ايه؟ اول واحده السموث دي الديفولت. خلاص، ناخد اللي بعدها. اللي بعدها دي السفير، بيخلي لك الدايره دي او البروبورشنال ياخد شكل الدايره. فخلينا نعمل باراشوت بقى دلوقتي، جي على محور زد ارفع لفوق. خلاص كده، اصغر بس، ايوه كده اهو. ادي يا عم عملنا باراشوت او عملنا خيمه، براحتك اعمل سميها اللي انت عايزه. خلاص، ادي رايت كليك شيد سموث وادي الشكل بتاعك. خلاص، ممكن اي حد يعدي من هنا مثلا ده يعمل كده. خلاص، ممكن نديها سمك، لو عايز تدي سمك لكل الفيسز دي اهو. ممكن نعمل الت اي اكسترود الونج نورمالز ونصغره شويه كده اهو يا عم. ادي الشكل بتاعك. ممكن كنترول 2 ونعمل سب ديفيجن، يعني براحتك بقى اعمل اللي انت عايزه. خلاص، فدي اشكال تقدر تستخدمها. عندك روت مثلا، الروت دي بتعمل شكل كده عبيط شويه يعني على محور زد برضو. خليك تعمل كده مثلا. خلاص، ممكن دلوقتي تقفل الاو جي على محور زد وتنزل دي لتحت كده. انت عملت دلوقتي الشكل ده مثلا بنايه مثلا بالشكل ده. برضو دي حاجه من الحاجات. شغل تاني بروبورشنال اديتنج. يلا نخش نشوف اللي بعدها، انفيرس سكوير. نرفع كده الفيرتيسيز دي ونشوف. طبعا الكلام ده مش على الفيرتيسيز بس، يعني لو انا مسكت الفيسز دي هيعمل نفس الكلام، يعني يعني على الايدجز برضو. يعني هنمسك الايدجز دول. خلاص، عايز امسك ده والايدج ده والايدج ده والايدج ده والايدج ده بس، يعني وجي برضو نفس الكلام. يعني كل الحاجات دي متاحه بالنسبه لك، تقدر تعمل اللي انت عايزه. يعني مش لازم تستخدم فيرتيسيز بس، ومش لازم يبقوا كلهم في نفس المكان. يعني مثلا انا عايز امسك الفيرتكس دي والفيرتكس دي واللي هم على الاطراف بس، وارفعهم لفوق كده عادي كده اهو. وعايز اعمل الشكل ده كده، يعني فاهمني؟ فانت تقدر تعمل الشكل اللي انت عايزه بالطريقه اللي تريحك. تمام. طيب ايه تاني عندي هنا؟ في حاجه اسمها، طبعا تقدر بقى تعمل شارب لينير كونستنت اللي انت عايزه. ممكن تعملها راندوم. راندوم دي ممكن يعمل فيه شكل جبل. يعني مسكت مثلا الفيرتكس دي كده هيرفع لك الفيرتكس دي راندوم،
والباقيين هيترفعوا بواحده تانية. يعني مثلا ممكن يرفع لك الفيرتكس دي مثلا روت والباقيين يترفعوا شارب وباقيين يترفعوا سموز، يعني على حسب. تعالى كده نجرب. يعني مثلا مسكنا الفيرتكس دي كده جي على محور زد، طبعا عشان احنا مكبرين السكيل شويه خلينا نصغر ده كده، تترفع لفوق مثلا. ادي يا عم الشكل بتاعك، عملنا سلسله جبال بخطوه واحده زي ما انتم شايفين. رايت كليك شيد سموز، ممكن كنترول واحد وتعمل سب ديفيجن سيرفيس، ادي الشكل بتاعك زي ما هو. خلاص كنترول 2 كده ماشي كده اشيك شويه. خلاص. ففي حاجات كده تقدر تعملها من البروبورشنال اديتنج. نفس الكلام مثلا تعالوا كده نجرب نمسح دي شيفت ايه ونعمل سفير. وتعالوا كده من الفرونت سايد دوس واحد عشان نروح من الفرونت سايد، وخلينا نعمل مثلا شكل بيضه مثلا. هنيجي هنا نمسك الفيرتكس اللي فوق دي خلاص، وجي خلينا بس نمسكها بقى ايه من السموث كده، وجي حوالين محور زد. صغر بس البتاع بتاعتك كده شويه. ادي يا عم شكل البيضه. رايت كليك شيد سموز، ادي البيضه بتاعتك ما فيهاش اي مشكله خالص. ممكن نعمل مثلا بورنيطه، ممكن تعمل الشكل بتاع المشروم مثلا. لو جيت مثلا نفس الكلام على السفير دي كده، نمسك الفيرتكس دي كده وتعالوا برضو من الفرونت وممكن ندوس الت زد. الت زد يا جماعه بيشغل لنا حاجه اسمها الاكس راي، واحنا طبعا انت ممكن تعملها في الايديت مود او في الاوبجكت مود. الت زد اكس راي بيخليك تشوف اللي ورا خلاص، كانها اشعه اكس راي يعني. خليك تقدر تشوف الجزء اللي ورا. ممكن تشغلها من هنا، هي اللي موجوده هنا دي اهي العلامه دي خلاص. فالاختصار بتاعها الت زد. وممكن لو مش عايز تستخدم الالت زد ممكن تروح على الواير فريم، تدوس على الواير فريم كده تشوف برضو اللي ورا، بس هتشوف كل حاجه واير فريم كده. خلاص احنا خلينا زي ما احنا في السوليد وهندوس الت زد. خلاص هنمسك اللي تحت دي خلاص، وجي على محور زد ونرفع بالشكل ده كده. خلاص خلينا بس ايه نطلع لفوق كده كنترول زد جي على محور زد ونرفع لفوق بالشكل ده كده. خلاص كده مثلا، ونمسك اللي فوق دي وجي على محور زد كده مثلا. عملنا الراس بتاعه المشروم. ممكن نعمل الرجلين بعد كده رايت كليك شيد سموث مثلا. فاهمني؟ فدي حاجات كتير ممكن تعملها في بالبروبورشنال اديتنج. اتمنى يكون الفيديو سهل وبسيط وما فيهوش مشكله. لو حد عنده مشكله يحاول يحلها، لو ما عرفش يبعت لي مسج او يكتب كومنت وانا ان شاء الله هرد عليه على طول. اشوفكم في الفيديو اللي جاي، مع السلامه.